جبت لكم اليوم وصفة أقراص الكنافة، وصفة سهلة وكتير طيبة، وإذا جاييكم ضيوف بتقدروا تعملوها بسرعة، ما بتاخد معكم وقت، يعني حلا سريع وطيب ولذيذ كتير. جبت لكم الوصفة بالتفاصيل. أول شي بتجيبوا الكنافة وبتقطعوها، وإذا كنتوا حاطينها بالفريزر فبيتسهل عليكم تقطيعها أكتر وإذا كنتوا حاطينها بالفريزر فتقطيعها بيكون أسهل بكتير. وإذا بتريدوا تحطوها بمحضرة الطعام كمان بيصير تقطيعها سهل، يعني لازم تطلع معكم ناعمة مثل ما لكم شايفينها هيك بالفيديو. لازم تصير كتير ناعمة لحتى نقدر نشكلها الأقراص اللي بدنا نعملها. هون أنا عندي كمية الكنافة هي 800 جرام، حطيت فوقها 6 معالق سكر بودرة، وبعد ما حطيت السكر بحط كمان 10 معالق قطر. القطر بنكون طبعا محضرينه من قبل ولازم يكون بارد أثناء هي عملية حطان القطر. بنحط القطر مع السكر ومنبلش منحرك، ومنكون مدوبين 2.5 كوب سمنة، لازم تكون السمنة سايحة. منضيفها فوق المكونات ومنعركم كلهم سوا لحتى تصير معنا الكنافة عجينة مثل ما لكم شايفينها بالفيديو. هلأ طريقة التحضير أنا منزلت لكم وصفة القشطة المنزلية، فيكم تشوفوها عندي بالصفحة. ومثل ما لكم شايفينها طريقة التحضير كتير سهلة بالصحن وبالنايلون، ما بدها شي أبدا. بنحط النايلون وبعدها بنحط نص كمية الكنافة وبنحط القشطة مثل ما لكم شايفين، وبعدها بنغطي الطبقة الثانية كمان بالكنافة وبنقلب الصحن، وهيك بتكون الأقراص جاهزة معنا. ولازم ترصوها منيح وتكون عجينة مثل ما لكم شايفينها لحتى ما تفتح معنا أثناء الخبز. ولازم طبعا ندهن صينية الفرن سمنة حتى نحط الأقراص فوقها ونصفن. أنا بشوفها هاي الطريقة أسهل من طريقة الصينية، يعني وقت بيجيكم ضيف بتحطوا له قرص كامل، وهيك حتى طريقة تقديمها بتصير أحلى وأظرف. يعني منضل بنعمل الأقراص كلها على هالطريقة، ومثل ما قلت لكم بنحط بالصينية شوية سمنة وبعدها بنطبق الأقراص، وبنكون نحن شايلين الفرن من فوق ومن تحت على درجة حرارة 180. يعني أثناء ما أنتوا عم تشتغلوا فيها لازم يكون الفرن محمى مسبقا. وبعد ما صفينا الأقراص بصينية الفرن بنحطها، بتاخد معنا تقريبا بالفرن نص ساعة على حسب ما أنتوا فرنكم تعرفوا مقداره. أنا أخذت معي نص ساعة لحتى صار لونها ذهبي. بنكون عاملين القطر، رح أكتب لكم وصفة القطر شلون بتصير. لازم تكون شوي سميك القطر طبعا، ولازم يكون القطر بارد والكنافة سخنة. بنحط القطر ومنزينها بالفستق، وهيك بتطلع معكم أقراص الكنافة كتير طيبة وكتير لذيذة وسهلة ما بدها شي يعني. وإذا خليتوها تتأمر مثل ما قلت لكم يصير لونها ذهبي فبتعطيها قرشة كتير طيبة. تابعوني وإن شاء الله رح تشوفوا وصفات جديدة من عندي.